السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحظك اليوم وتوقعات الأبراج. اليوم الاثنين 17 من أغسطس 2026 على الصعيد المهني والعاطفي والصحي. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. يعرف مولود برج العقرب بأنه لا يكشف كل ما يفكر فيه بسهولة، فهو يفضل الاحتفاظ بجزء من حياته لنفسه ولا يشعر بالحاجة إلى شرح كل تفاصيله للآخرين. وقد أشارت ليلى عبد اللطيف لنصائح برج العقرب اليوم، حيث قالت: امنح نفسك بعض الوقت بعيدا عن الأحاديث والمكالمات والرسائل، فالهدوء يساعدك على استعادة تركيزك. قد تدرك خلال الفترة المقبلة قيمة وضع حدود واضحة في علاقاتك، وربما تجد أن الاحتفاظ ببعض التفاصيل لنفسك يمنحك راحة أكبر. الخصوصية مهمة داخل العلاقة، لكن لا تجعلها تتحول إلى غموض مع شريك حياتك. ثم ننتقل إلى برج الميزان، وليلى عبد اللطيف تشير إلى أن مولود برج الميزان يميل إلى تجنب الخلافات الطويلة، لأنه يفضل أن يعيش في أجواء هادئة بعيدا عن التوتر والمشاحنات. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لبرج الميزان، حيث تقول: التوتر الناتج عن التفكير المستمر في الخلافات قد يؤثر في راحتك، لذلك حاول منح نفسك مساحة للهدوء. مارس نشاطا تحبه. قد تغلق خلال الفترة المقبلة أو تغلق صفحة ظلت تشغل تفكيرك لفترة طويلة، وستشعر بعدها بخفة أكبر وقدرة على التركيز في علاقاتك. ثم تتجه ليلى عبد اللطيف لبرج العذراء، حيث قالت أن مولود برج العذراء يحب أن يعرف ما الذي ينتظره قبل أن يبدأ يومه، لذلك يميل إلى التخطيط المسبق. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لبرج العذراء، حيث تقول: قد يكون التخطيط لقضاء وقت خاص مع شريك حياتك وسيلة للحفاظ على التواصل وسط انشغالات الحياة. ضع الراحة ضمن جدولك بدلا من انتظار الوقت الفارغ. ستجد أن التخطيط الذي تضعه الآن قد يوفر عليك كثيرا من الوقت لاحقا. أما مواليد برج الأسد فيتميزون ويهتمون بأن يعبرون عن شخصيتهم من خلال اختياراتهم، سواء في ملابسهم أو منازلهم أو طريقة تعاملهم مع التفاصيل اليومية. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الأسد، حيث تقول: اهتمامك بمظهرك يمكن أن يكون دافعا للعناية بصحتك أيضا، لذلك لا تكتفي بالملابس والإطلالة، بل اهتم بالنوم والحركة والطعام المتوازن. قد تجد خلال الفترة المقبلة رغبة في إجراء تغيير مظهرك أو طريقة ترتيب منزلك، ربما تكتشف أن هذا التغيير البسيط يمنحك شعورا متجددا بالحيوية. ونذهب إلى برج السرطان، وتقول عنه ليلى عبد اللطيف بأن مواليد برج السرطان يهتمون باللحظات التي تبقى في الذاكرة أكثر من اهتمامهم بالمظاهر الكبيرة. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج السرطان، حيث تقول: اصنع اليوم لحظة بسيطة تتذكرها مع شريك حياتك. حالتك النفسية تستحق الاهتمام، لذلك ابحث عن الأشياء التي تمنحك شعورا بالراحة والطمأنينة. قد تحمل لك الأيام المقبلة مناسبة أو لقاء عائليا يترك لديك ذكرى خاصة. ثم تذهب ليلى عبد اللطيف إلى مواليد برج الجوزاء، وتقول إن مولود برج الجوزاء يمتلك عقلا فضوليا يجعله يشعر بالملل عندما تمر الأيام بنفس الطريقة دون إضافة جديد. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الجوزاء: حاول أن تمنح عقلك وقتا للابتعاد عن الأخبار والمعلومات المتواصلة. قد تدخل في الفترة القادمة اهتماما جديدا لم يكن ضمن خططك،
لكنه يجذب انتباهك بصورة كبيرة. أما مواليد برج الثور فتقول ليلى عبد اللطيف أنهم يرتبطون بفكرة الأمان والاستقرار، لذلك يهتمون كثيرا بطريقة إدارة أموالهم وما يمتلكون من موارد. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الثور: لا تجعل توفير المال سببا في إهمال احتياجاتك الأساسية، فالعناية بصحتك ليس أمرا يمكن تأجيله. اهتم بالطعام المناسب والراحة والحركة اليومية. قد تبدأ في الفترة المقبلة مرحلة تعيد فيها ترتيب أولوياتك المادية، ربما تتخذ قرارا كنت تؤجله منذ فترة. وتشير ليلى عبد اللطيف بعد ذلك إلى برج الحمل، وتقول إن مواليد برج الحمل يعتمدون على أنفسهم في كثير من المواقف، ولا يحبون أن يشعرون بأنهم عاجزون عن التعامل مع مشكلاتهم أو اتخاذ قراراتهم. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الحمل: تجنب الضغط على نفسك لإثبات قدرتك على تحمل كل شيء، فالجسم يحتاج إلى الراحة حتى مع وجود الحماس. احرص على تنظيم ساعات نومك. قد تجد نفسك أمام موقف يكشف لك أن ثقتك بقدراتك كانت في محلها، لكنك ستتعلم أن طلب المساعدة في الوقت المناسب لا يقلل من قوتك. وتشير ليلى عبد اللطيف بعد ذلك إلى مواليد برج القوس الذين يحبون تجربة الأطعمة المختلفة والتعرف إلى طرق جديدة في إعداد الوجبات، وقد يجدون متعة خاصة في اكتشاف وصفة لم يجربوها من قبل. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج القوس: حاول الاستمتاع بالطعام مع الاحتفاظ على الاعتدال. اهتم بالتنوع في اختياراتك بدلا من الاعتماد على نوع واحد من الوجبات، كما أن شرب الماء والحركة اليومية يساعدانك على الحفاظ على نشاطك. قد تتحول خلال الفترة المقبلة بعض اللقاءات العائلية أو تجمعات الأصدقاء إلى ذكريات مهمة بالنسبة لك. ثم تشير ليلى عبد اللطيف بعد ذلك إلى مواليد برج الجدي، وتقول إن مواليد برج الجدي يقضون وقتا طويلا في تحمل المسؤوليات ومتابعة الأمور التي تحتاج إلى اهتمام. وأما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الجدي حيث تقول: الحركة والاسترخاء لا يجب أن يكونا مرتبطين دائما بالواجبات، لذلك اختر نشاطا تستمتع به بالفعل. قد تعود خلال الفترة المقبلة إلى هواية قديمة ظننت أنها تجاوزتها، لكنك ستكتشف أنك ما زلت تمنحك شعورا بالراحة. ثم بعد ذلك تنتهي ليلى عبد اللطيف قبل النهاية بمواليد برج الدلو، وتقول إن مواليد برج الدلو يهتمون بأن تكون لهم شخصية واضحة في كل ما يفعلونه، وهذا ينعكس أحيانا على اختياراتهم في الملابس والمظهر والتفاصيل التي تعبر عن أذواقهم. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الدلو: لا تجعل الاهتمام بالمظهر يقتصر على الملابس، بل اهتم أيضا بالنوم الجيد والعناية الشخصية والحركة اليومية. قد تشعر خلال الأيام المقبلة برغبة في إجراء تغيير واضح في شكلك أو أسلوبك، وربما يكون هذا التغيير بداية لمرحلة تستعيد فيها ثقتك بنفسك وتمنح شخصيتك مساحة أكبر للتعبير عن نفسها. ثم تذهب ليلى عبد اللطيف إلى مواليد برج الحوت، وتقول إن مولود برج الحوت يميلون إلى الشعور بالراحة عندما يكون محيطهم هادئا ومرتبا. أما نصائح ليلى عبد اللطيف لمواليد برج الحوت فتقول: اهتم بأن تكون غرفة نومك ومكان راحتك مناسبين للاسترخاء. حاول الابتعاد عن الفوضى والأصوات المزعجة قبل النوم. قد تجد خلال الفترة المقبلة أن بعض التغييرات البسيطة داخل منزلك تؤثر بصورة واضحة في حالتك النفسية. ربما تكتشف أن ترتيب المكان من حولك
كان خطوة مهمة لإعادة ترتيب أفكارك والاستعداد لمرحلة أكثر هدوءًا. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء غدا إن شاء الله.